السلام عليكم جميع أصدقائي وأحبابي. اليوم كان آخر يوم لنا بالمعهد العالي للموسيقى هون بكولن، وأخذنا الشهادات ال20 المشترك اللي سجلوا واللي داوموا واللي عملوا باجتهاد. الحمد لله كلهم أخذوا الشهادات، واللجنة كانت كثير كثير مبسوطة منا، الحمد لله على كل شيء. باركوا لي أصدقائي، اليوم أخذت شهادة Zertifikatslehrgang في Musikpädagoge. أخذت شهادة التربية الموسيقية هون بألمانيا، هي معترفة، وعن طريقها بإمكان الواحد يعني يقدم للمدارس الموسيقى ويسجل حاله كأستاذ موسيقى. وإن شاء الله بتمنى الخير للجميع. أي شخص، أي حدا حابب يعرف معلومات عن هذا الطريق الدراسي اللي بسميه أنا، فأنا جاهز إنه أعطيكم كل المعلومات وأساعد كل موسيقي بيحب الموسيقى. وشكرا لحسن المتابعة، وادعوا لي إن شاء الله بالأحسن، وإن شاء الله راح نكون مع بعض. هسه راح أخبركم معلومات أكثر وأكثر عن الموسيقى هون بأوروبا أو بألمانيا. دمتم بأمان الله أصدقائي. Una noche en que la luna no daba su luz tan bella, solamente las estrellas alumbraban mi fortuna, sin esperanza ninguna, a su sepulcro llegué, una dalia coloqué en el centro del amor mío. Esos son los restos fríos de una mujer que adoré. Guantanamera, Guajira, Guantanamera, Guantanamera, Guajira, Guantanamera. Por los pobres de la tierra quiero yo mi suerte echar. Por los pobres de la tierra quiero yo mi suerte echar. Que el arroyo de la sierra me complace más que el mar. Guantanamera, Guajira, Guantanamera, Guantanamera, Guajira, Guantanamera. Guantanamera, Guajira, Guantanamera, Guantanamera, Guajira, Guantanamera, Guantanamera, Guajira, Guantanamera, Dum.